لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور. لا إله إلا الله عدد أمواج البحور. لا إله إلا الله ورحمته خير مما يجمعون. لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر. لا إله إلا الله عدد الشعر والوبر. لا إله إلا الله عدد الحجر والمدار. لا إله إلا الله عدد لمح العيون. لا إله إلا الله في الليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. لا إله إلا الله عدد الرياح في البراري والصخور. لا إله إلا الله من اليوم إلى يوم ينفخ في الصور.